نعاود نقول العديد من المرات، هو المسكن هو حق دستوري لكل مواطن، ولهذا انا موجود اليوم في هذه الدوره الثامنه باش نشجع بطبيعه الحال كل المبادرات من هذا القبيل. وهذه الدوره الثامنه تاكد ان هذا المعرض وهذا الصالون مهم جدا، لانه عليه اقبال العديد من العارضين، اكثر من 50 عارض موجودين هنا وكلهم ياكدوا على اهميه القطاع. انا مهم القطاع عندي من عديد النواحي، مهم لانه السكن حاجه ضروريه للمواطن، واحنا نعرف ان المواطن اليوم في وضعيه معناتها ما عندوش امكانيات كبيره والاسعار مرتفعه ولديه مع الاسف الحروري، ولكن لا يتحمله الباعث في العقار مع الاسف لوحده، لانه ثم مواد بطبيعه الحال مواد قاعده تطلع اسعارها، الدينار، الاداءات وما الى ذلك. هذا من جانب، من جانب اخر الباعث العقاري انا اعطيه قيمه كبيره، لانه متواصلين معاه لدعمه، متواصلين معاه وكيل ريزيست سو دومين، متواصلين معاه لرفع كل التحديات مع بعض. وبالتالي انا نعاود نقول انه السكن مهم. احنا وزاره التجهيز تعمل على السكن الاول، ولكن تعمل على السكن الاجتماعي، تعمل ايضا على السكن اللي فيه كما كاتيجوري زاد اللي طالب بشيء من الرفاهيه، طالب بشيء من اللوكس كيف. وبالتالي وزاره التجهيز تعمل مع القطاع الخاص والعام لرفع كل التحديات، رفع كل التحديات في اتجاه انه نوفر لكل مواطن مسكن لائق من هنا دي كما قلت وعاودتها احنا قاعدين نتكلموا عليها، ومتاكد منها انه الوزاره تعمل على مسكن لائق لكل مواطن في حدود 2030 لتسهيل عمل الباحثين العقاريين، حتى ان الوزاره تتمكن مع كل المدخرين الخاص والعام والاستماع للمواطنين لرفع هذه التحديات. واحنا نحيي كل هذه المبادرات وكل هذه الصالونات وكل هذه معناتها التظاهرات. عام المركز التونسي للمعارض والمؤتمرات بحدائق المنزه نظموا الدورة الثامنة لصالون المشاريع السكنية والتجهيزات من 3 ل 7 ابريل بمعرض حدائق المنزه. يشارك في الدورة هذه أكثر من 70 عارض من مختلف ولايات الجمهورية. هذه في الحقيقة نهدفوا احنا من المعرض هذا رغم الصعوبات اللي يعيشها قطاع البعث العقاري والمشاكل اللي البعث العقاري قاعد يشتكي اللي ماهوش قاعد يسوق في المساكن نتاعو. عندك المواطن التونسي زاد قاعد يتشكى اللي معناها سعر لي لوجمون طلع بصفه كبيره برشا. دونك احنا حبينا الفرصه هذه باش نقربوا اكثر ما يكون الباعث العقاري من المواطن التونسي باش يحاول معناها يلقى له تسهيلات ويسهل له، وحتى الباعثين العقاريين تعهدوا باش يقوموا هما بمعناها تكوين ملفات بالنسبه للبنوك وباش يسهلوا للمواطن التونسي. هذه حاجه اللي نشوفوها معناها ممتازه ياسر في الدوره هذه، اللي هي معناها باش توصلنا اللي المواطن التونسي ما عادش يكون في علاقه مباشره مع البنك اللي نجم معناها يرفض له القرض نتاعو. توا البروموتور ايموبيلي ولا هو في معناها باش يكون الملف للمواطن التونسي ويسهل له على مستوى البنوك، وكيكا معناها تصير حركيه في القطاع البعث العقاري. هذا الهدف نتاعنا اللي احنا من خلال التظاهره هذه نحبوا نحلحلوا شويه الامور على مستوى القطاع هذايا ونسهلوا اكثر ما يمكن للمواطن التونسي. هذاك علاش هي دعوه ندعو جميع المواطنين باش يجيوا بكثافه ان شاء الله للدوره هذه. وعملنا دعوه زاد لاشقائنا في الجزائر وليبيا اللي هو القانون
يخول لهم معناها باش يقتنيوا مساكن في تونس. صار تجاوب والحمد لله، ومعناها بدات معناها سانونس بيان بالنسبه للايامات الجايه. المعرض هذا يتواصل حتى النهار لحد 7 افريل. بالاضافه للمشاريع السكنيه ثم عرض معناها متميز للتجهيزات، التجهيزات التكميليه للمنازل اللي هي خاصه باثاث المطابخ، خاصه بالليزاسونسور، خاصه باللي بورت، خاصه باللي بريك معناها بريك ايكولوجيك، خاصه بعديد التجهيزات اللي هي معناها تخفض هي ايكولوجيه، تخفض في كلفه البناء بالنسبه للباعث العقاري، وحتى عندها فائده كبيره للمواطن التونسي كان يحب يجدد التجهيزات هذه على مستوى المنزل نتاعو. من بين التجهيزات زاد ثم معدات مهمه جدا بالنسبه للمواطن التونسي، اللي هي معدات السلامه اللي يستعملوها تو بكثافه المواطنين التونسيين باش يحافظوا على ممتلكاتهم ومكتسباتهم. في دورته الثامنة لمعناها العقارات الجديدة بحدائق المنزه، جاء في وقته الصالون هدايا. تعرف اللي اليوم الباعث العقاري تعود به في دورته الثامنة، اللي عنده الحرفاء نتاعو بصفة عامة الباعث العقاري يجيو يزوروا الصالون هدايا. وان شاء الله اليوم معناها وقع افتتاحه من طرف السيد وزير التجهيز والتهيئة الترابية والاسكان والسيد المدير العام للاسكان بوزارة التجهيز. ان شاء الله يبقى معناها النجاح كما اعتدناه في السابق. الفترة هذه تعرف الصعوبات اللي يمر بها الوضع الاقتصادي ووضع قطاع البناء بصفة خاصة. ان شاء الله هدايا الصالون هدايا يعطي قفزة لهذا القطاع في الفترة هذه. ديما الثلاثية الأولى نتاع كل عام تعودنا بها معناها فترة نتاع ركود. ان شاء الله في الفترة هذه معناها يعطي دفع جديد للقطاع نتاعنا واحنا ننتظر في هدايا. نحب نذكر زادة اللي اخواننا الجزائريين واخواننا الليبيين وشقائنا يجموا يزوروا الصالون هذايا ويجيوا كيف يختاروا. ثم بريسك من 10 ولايات او 12 ولايه معناها اليوم عارضين المنتوجات نتاعهم. احنا كباحثين عقاريين التزمنا وقلنا كل حريف نتاعنا جديد يحب
يقتني مسكن، باعث عقاري يقوم بكافة الإجراءات الإدارية وخاصة منها القرض البنكي اللي معناها يتواصل هو والبنكة متاع الحريف متاعنا أو البنكة اللي متعاقد معها الباعث العقاري، ويقوم بكافة الإجراءات بعد توفير بطبيعة من طرف الحريف معناها الملفات والوثائق المطلوبة. كيف أشقائنا معناها الجزائريين والليبيين اللي موضوع على ذمتهم عديد المشاريع، نتمنى معناها كيف باش يوصلهم صوتنا اليوم باش يجيوا يزوروا الصالون هذايا. نحب هنا اليوم معناها نذكر اللي الغرفة النقابية الوطنية للباحثين العقاريين تنظم في دورتها الخامسة إن شاء الله سنة عندنا اليوم الوطني للبعث العقاري ومعناها البناء اللي إن شاء الله مش يكون يوم 20 جوان بقصر المؤتمرات بالعاصمة تونس. هذه الدورة إن شاء الله مش تكون متميزة، مش يكون فيها حاضر معنا رئيس العالمي للاتحاد الدولي للعقارات. الدورة هذه إن شاء الله قاعدين نحضروا لها بالكدا، وكذلك يقع افتتاحها من قبل السيد رئيس الحكومة وتحت معناه إشرافه، وكذلك بحضور السيد وزير التجهيز الإسكان والتهيئة الترابية، باش تقع دعوة كافة الباحثين العقاريين والمتدخلين في القطاع. اليوم هذا بطبيعة بالاشتراك مع وزارة التجهيز ووزارة البيئة والشؤون المحلية، وإن شاء الله هذا قاعدين ننظموا فيه، وإن شاء الله يكون سنة بحكمة أكثر ويكون يتناول مواضيع اللي تهم البعث العقاري والوضع الراهن والظرف الاقتصادي اللي تمر به البلاد. وشكرا.
Nejib Ghourbel, directeur général de la société CEDIM de promotion immobilière, fondée en 1977 par Tawfiq Ghourbel. Alors, on a un projet qui s'appelle Eden Sokra. Il est constitué de 80 appartements en R+2. Il est constitué de 4 blocs identiques. Chaque bloc a de l'ascenseur en avec un sous-sol, parking au sous-sol. À l'intérieur, il y a un grand jardin, un grand patio, avec des jardins privatifs aussi. La remise des clés sera en 2020, en juillet 2020. Vous pouvez consulter notre page Facebook CEDIM. Vous trouverez toutes les informations, prototypes, les images 3D intérieures et extérieures, la vidéo, tout. Donc, marhaba bikoum fi CEDIM et à très bientôt. Donc voilà Aslema Ahmed Fqi, directeur général de la société de promotion immobilière SIFAF. Donc SIFAF elle a un projet de promotion immobilière qui se situe à Hamamet, plus précisément à Mrezg, qui est le lotissement AFH. Donc c'est le lot HC29 qui donne sur un axe de 30 mètres et à la zone villa. Donc l'avantage du choix du terrain c'est le fait d'avoir la possibilité d'avoir de la vue mer à partir du 3e étage. Donc voilà le projet, c'est le façade principal du projet. Donc أكثر حاجة خدمنا عليها في البروجي نتاعنا هما les terrasses. Surtout pour profiter de la vue mer وفي حمامات وشميسة. Donc خدمنا des terrasses كبار. عملنا les lampes persiennes هذوما. C'est une sorte de brise-soleil qui sont coulissants pour avoir de l'ombre وين بنحبوا احنا في les terrasses نتاعنا. حاجة أخرى باهية عملناها في les terrasses. هما les unités extérieures اللي généralement العباد تحطهم في البريكن حطيناهم في الاستشواء. Tout ça pour garder le balcon intact et profiter de la vue mer et de شمس نتاع حمامات وديار الصيف والجو. Donc la résidence comporte une piscine qui fait plus de 60 mètres carrés. Une pour les adultes et une pour les enfants. On a les S+1 et des S+2. Le standing, bien sûr, le projet en lui-même, il comporte plus que 59 appartements. Donc le standing, ça sera du grès dans la masse, marbré blanc dans les salons et les couloirs. De le fait parquet, fait les cuisines, les terrasses et les chambres. La cuisine sera équipée et agencée, bien sûr, avec plaques hautes et fours. Au plafond généralisé, du LED, projet حلو برشا. وإن شاء الله خير ربي يسهلوا ومرحبا بكم.